أمطار غزيرة في منطقة جبال الهيمالايا الهندية، أزمة طقس خلفت مشاهد مروعة، بيوت تهدم وفيضانات تجرف السيارات نحو المنحدرات في وقت انهارت به الطرق من الأساس. الأمطار الرعدية القياسية في جبال الهيمالايا تسببت بمقتل العشرات، بينما حوصر أكثر من 12 شخصا تحت الركام وأمام أنظار فرق الإنقاذ والمتجمهرين. مرة أخرى حلت مأساة بهيماتشال براديش مع استمرار هطول الأمطار على مدار 48 ساعة الماضية، ما أسفر عن خسائر بشرية ومادية فادحة. مخاطر الأمطار الغزيرة في ولاية هيماتشال براديش ليست معتادة، حيث لم يخض السكان غمار تجربتها سابقا ولم يكونوا على أهبة الاستعداد للتعامل معها. وسعيا لتقليل المخاطر أغلقت المدارس والمؤسسات ونقل أكثر الأشخاص المعرضين للمخاطر إلى الملاجئ الآمنة. هيئة الأرصاد الهندية أعلنت الإنذار الأحمر في كل من ولاية هيماتشال براديش وأوتاركاند، لكن التفاؤل ما يزال قائما بأن يتراجع مستوى الأمطار القياسي خلال الأيام المقبلة. لمتابعة المزيد من الأخبار والبرامج والقصص الإنسانية والوثائقيات والتقارير الإخبارية، لا تنسوا الاشتراك في قناتنا على يوتيوب، الضغط على زر الإعجاب وتفعيل جرس التنبيهات.